وين راك؟ هاي صح، راني نستنى فيك. عمار، rendez-vous تاع خدمة جايبني ال parking. دوك تلحق l'équipe تفهم. هذا عمر فايري، 40 سنة expérience بين المسرح، تلفزيون والسينما، راح يكون معنا في l'équipe. هذه فريدة. Justement، فريدة ايت قاسي، 25 سنة expérience بين la radio و la télé، وكيما على بالك ما يخفى لها والو، هي تاني راح تكون معنا في l'équipe. هذه اخت اللاز. كاميليا بندريسي، ماستر في الصحافة و actrice، journaliste، وراح تكون معنا في l'équipe، surtout بهذوك الزغارات اللي كان داير فيهم حاله في البطحه. كيما راك تشوف ستانلي، acteur، influenceur، راك تعرف les jeunes لازم يكون عندهم حقهم في l'équipe. شكون هذا؟ هذا انا يهبلني ويهبلك. انا نستناه. Même هو راهو في l'équipe. Monsieur retard. هذه هي l'équipe. هذه هي l'équipe. مال هذاك هو، هذا وقته. هذا وقتها.